علاه؟ لانه قبل ما نشاهدوا هذه الاشارة راك شاهدت اشارة قبلها تمنعك باش تتجاوز. كيف؟ نسيتها والله ما على بالي صراحة، والله ما على بالي. ممنوع فوت 70 مثلا، كي شفت لاكا هذه هنا مسموح جوز 70. donc الا كان راح يدور على اليمين effectivement عندنا اشارة على اليمين، donc يقدر يدور على اليمين بشرط. كنت نستحق ندير رخصة السياقة نهار الأول، ما قبلنيش، ما فهمتش علاش. pourtant cousin ديالي قال لي ما تجوز، راه l'ingénieur شوية صعيب وهذيك وهذيك، راك فاهم كيفاش يديروا. راني شفت ممنوع الوقوف stationnement interdit. وقتاش يخلص المفعول تاع stationnement interdit؟ وقتاش وهي تتبع فيا؟ مادام البلاكه اللي تقتلهم كاع نهاية جميع الممنوعات ما قتلتهاش، donc وشنو هي الحاجة اللي تقتل ممنوع الوقوف؟ السيارة الحمراء هي اللي تروح، راحت. مثلث الخلفية حمراء فيها اشارة، مثلث احمر، نعم، خلفية بيضاء، خلفية بيضاء، نعم. لا oui حادث مرور.